طيب خلينا نروح لكابتن جهاد جريشه، حكمنا طبعا الدولي الكبير السابق، ونشوف رايه النهارده في الحالات التحكيميه في الماتشات اللي اتلعبت، سواء الاهلي وبيراميدز، الزمالك والمحله، الاسماعيلي وفيوتشر. مش عارف كابتن جهاد اتفرج على الماتشات كلها ولا لا؟ كابتن جهاد ازاي حضرتك؟ كابتن كريم، مساء الخير لحضرتك وعلى كل مشاهدينك. كل سنه وحضرتك طيب. وانت بالصحه والسلامه يا كابتن كريم. اتفرجت على الماتشات كلها النهارده؟ يعني لما اسالك اي حاجه كده في الثلاث ماتشات شفت الماتشات كلها؟ انا اتفرجت على الكامل، الزمالك وغزل المحله والزمالك بالكامل. ايوه. وشفت لقطات مع في نفس الوقت الاسماعيلي بس مش كل الماتش طبعا، الاسماعيلي وفيوتشر. انا هسالك في بعض الكور المؤثره. بيراميدز والاهلي كله يعني. كله. انا الزمالك غزل المحله والزمالك بالكامل، وبيراميدز والاهلي بالكامل. تمام. طيب خليني اسالك، هبدا معاك الاهلي وبيراميدز. رايك ايه في الحالات التحكيميه اللي كانت في ممكن يعني نذيع بعض وحضرتك تشوف معانا كده، بس عايز اعرف رايك في طاقم التحكيم الاسباني بالكامل، وبعدين ناخد بعض الكور او اللقطات التحكيميه اللي احنا عايزين نسالك فيها. بص يا كابتن كريم، طاقم التحكيم النهارده الاسباني ده رابع طاقم تحكيم يجي لنا الموسم ده. أيوة. اجنبي. ايوه. وثالث طاقم اسباني. تمام. في كل البطولات، سواء كاس الرابطه او الدوري او الكاس. النهارده طاقم التحكيم هنتكلم في لقطتين اثنين يا كابتن كريم. لقطتين اثنين في المباراه هنتكلم فيهم في الدقيقه 45، ومطالبه لاعبي الاهلي بكارت احمر لفرود الاهلي كان منفرد. تمام. الاهلي كان منفرد. وبعدين بنتكلم في اللقطه دي على الفرصه المحققه. الفرصه المحققه عشان اللاعب يستحق الكارت الاحمر لازم يبقى موجود، اللي هي الكره بتاعت احمد توفيق وصلاح محسن. لازم يبقى موجود 4 عناصر عشان يستحق اللاعب الكارت الاحمر. تمام. ال4 عناصر اللي هو اول حاجه المسافه بين اللاعب والمرمى، المسافه موجوده. ثاني حاجه عدد المدافعين، يكون اخر المدافع اخر مدافع للجون. ثالث حاجه الاتجاه العام للعب، الاتجاه العام اللي كان موجود الراجل متجه تماما للمرمى. رابع حاجه السيطره المستقبليه على الكره، ودي العنصر الوحيد اللي افقد اللعبه دي الكارت الاحمر. ايوه. وبالتالي السيطره المستقبليه. والله يا كابتن جهاد لسه قايل الكلام ده، قلت عشان مهاجم الاهلي صلاح محسن الكره كانت لسه في الهواء، ما استحوذش عليها. في الهواء ما دام ما فيش سيطره او سيطره مستقبليه، وكانت بقى برضه باللقطه الكبيره هنلاقي ان الكره هتبقى اقرب لحارس المرمى، وبالتالي النزول بالكارت الاحمر للكارت الاصفر قرار سليم من حكم المباراه، وقرار سليم من حكم الفار في المراجعه. وبالتالي الحكم في اللقطه ديت انذار قرار صحيح. صحيح. يعني مش كارت احمر والانذار اللي طلع قرار صحيح. القرار صحيح. تمام. اللقطه الثانيه في الدقيقه 47. تمام. لقطه اللعبه الاولانيه دي خد فيها احمد توفيق انذار. اللعبه الثانيه الدخول من احمد توفيق بتهور في لاعب النادي الاهلي. ايوه. كان يستحق الانذار للتهور. الانذار الثاني. كان الانذار الثاني والطرد. هو ما اداهوش حاجه خالص. الفار مالوش حق يتدخل في الانذار الثاني. الفار يتدخل في الكارت الاحمر المباشر، وبالتالي الفار ما بيتدخلش في اللعبه دي، لكن كان احمد توفيق يستحق الانذار الثاني والطرد. دي النقطتين او اللعبتين اللي ممكن نتكلم فيهم في المباراه. ايوه. لكن غير كده اللي حكم وطاقم التحكيم بالكامل اجاده في المباراه هو كان يختلف معاه في طرد الانذار الثاني والكارت الاحمر لاحمد توفيق. ده بس الاختلاف مع الحكم المباراه النهارده. تمام. يعني الكره الثانيه بتاعت احمد توفيق اللي هي بعد الانذار مباشره بالظبط. كان في كره ثانيه التحام، لو نجيبها يا جماعه، نجيبها بس عشان المشاهدين يشوفوها كده معانا، وكابتن جهاد جريشه في الدقيقه 47 في الاخر، في الوقت الضايع في الشوط الاول، كان في تدخل كده من احمد توفيق. مش فاكر مين لاعب الاهلي. كان احمد توفيق يستحق الانذار الثاني والكارت الاحمر. لا بس دي مختلفه يا جماعه خالص. الثانيه كان التحام بالركبه، دي لا دي دايس على رجله. كابتن جهاد معايا يا كابتن جهاد؟ انا معاك كابتن كريم. هي اللقطه بتاع احمد توفيق الدخول بتهور، والتهور واضح، والانذار كان مستحق. بس دي اقوى. انا مش شايفه، يعني مش قدام التلفزيون، فعشان كده مش برضه. في واحده حسام حسن داس على رجل حسين السيد. دوس على رجل خلاص. دوس على رجل كابتن كريم. فوت ده انذار مستحق، ما فيش فيه فصال. هو خد انذار ما فيهاش مشكله. لا، انذار مستحق وقرار سليم من الحكم. الفوت الرجل فوق الرجل دي ما فيش فيها، ما بتفكرش فيها كتير. ده انذار مستحق. لكن انت بتقول ان احمد توفيق كان يستحق الانذار الثاني في الانذار الثاني والطرد في اللعبه اللي خش فيها التهور. بس غير كده طبعا التحكيم ما اختلفش معاه في قرار طول المباراه، عمل مباراه كويسه. بخبرتك كده يا كابتن جهاد، الحكم ما اداش انذار ليه؟ هل مثلا الكور دي في اوروبا مثلا الالتحامات دي عاديه بالنسبه له، ولا
ايه سبب ان هو ما اداش انذار يعني؟ ما انا والله ما اعرف السبب، لان لا في اوروبا على فكره ما فيش تفكير. القصه اللعبه دي في اوروبا في اي مكان، في اسبانيا، هو في الدوري الاسباني اللعبه نفس اللعبه دي حتى لو بعد نص دقيقه او بعد 5 ثواني نفس اللاعب عمل انذار ثاني هياخد انذار ثاني وينطرد. ما فيش حسابات في اللعبه، مفيش حسابات في اللعبه دي يعني، لعبه صريحه. لعبه صريحه. الانذار الاولاني مستحق والانذار الثاني كان لازم يكون مستحق، والطرد كل فريق ياخد حقه ومفيش مشكله بعد كده يعني. بالظبط يعني انت بتقول ان الاهلي اتظلم في ان يعني انا ما بتكلمش في ظلم، بتكلم في لقطه تحكيميه في لقطه يعني عشان ما نكبرش الموضوع. في لقطه كانت تستحق حاجه وما حصلتش يعني. بالظبط يا كابتن. طيب ماتش الزمالك عايز تتكلم في اي لقطتين؟ هتكلم برضه غزل المحله والزمالك، هتكلم في لقطتين اتنين في المباراه نتكلم فيهم. كان طيب في لقطه برضه معلش قبل ما اسيبك في ماتش الاهلي وبيراميدز، في كوره في الاخر ايريك تراوري برضه كوره كده يعني فيها شك ضربه جزاء. الكوره ما لعبش الكوره. بص يا كابتن، هو ما دام اللعيب اللي ايمن اشرف في لمس للكوره او لعب للكوره فانا همشي مع الحكم. اللقطه دي الفار مش هيتدخل فيها لسبب واحد بس، ان الخطا مش واضح. ان انا مش واضح عندي ان الراجل يستحق ركله جزاء، ان هو ايريك تراوري هو اللي لعب الكوره ولا لاعب الاهلي لعب الكوره. فالصوره اللي معايا مش موضحه ان في خطا واضح. وبالتالي الفار سبورت الحكم ومفيش ركله جزاء واستمرار اللعب، لان في شك كبير. احنا الصوره مش موضحه، انا اقول لك الصوره مش واضحه. الراجل لعب الكوره ولا لعبش الكوره اللي هو ايمن اشرف، وبالتالي هو مشي مع القرار حكم ان مفيش ركله جزاء. خلينا نشوفها فيديو كده برضه عشان ايه نشوفها برضه عشان نبقى عارفين برضه ايه اللي حصل اهي. لا اللاعب طلع الكوره. اللاعب بالنسبه لنا لعب الكوره، ايمن اشرف لعب الكوره، خلاص انا همشي مع الحكم والقرار صحيح ومفيش فيها ركله جزاء. عايز اشوفها بس كويس. اعتقد لا، مين اللي لمس الكوره الكحلي ولا بص يا كابتن، انا بقول لك اللقطه مش قادر اوضح وبالتالي هو الفار مش هيتدخل في لقطه فيها شك او لا. فيها شك. الفار بيتدخل في الحاجات المؤكده. الحاجات المؤكده ان فيها خطا للحكم. ايوه وبالتالي هو سبورت الحكم واستمر اللعب، وهو ده شغل الفار. وبالتالي انا بحيي حكم الفار انه ما اتدخلش في اللعبه دي. هو التقييم كله اسباني يا كابتن جهاد، الفار كله اسباني كله اسباني حتى الرابع اسباني. ايوه طيب خلينا نروح للزمالك والمحله. يعني رايك ايه النهارده في مباراه الزمالك والمحله تحكيميا؟ يعني غزل المحله والزمالك النهارده هنتكلم في لقطتين تحكيميتين برضه في المباراه. احنا هنتكلم في الاهم. اللقطه واللقطتين العامل المشترك فيهم محمود الونش. تمام. في الدقيقه 45 مطالبه لعيبه غزل المحله بركله جزاء بداعي ان الكره لمست ايد محمود الونش. الكره اتلعبت بالعرض. ايد محمود الونش في وضع غير طبيعي مكبره الجسم. لو لمست الكره الايد هتبقى ركله جزاء، لكن الكره ما لمستش الايد، جت في صدر محمود الونش وبالتالي صح، في كتفه كده جنب الصدر. بالظبط. فبالتالي قرار الحكم الصباحي سليم ومراجعه الفار سليمه ومفيش ركله جزاء. تمام. اللقطه الاهم بالنسبه لي في الدقيقه 47. اللقطه اللي كان فيها تسلل، حصل فيها تسلل. الكره ملعوبه بالشوط الثاني في الدقيقه 47 الشوط الثاني، في بدايه الشوط الثاني، في الدقيقه الثانيه من الشوط الثاني. الكره اتلعبت طوليه وبعد كده تم احتساب تسلل في لاعب من غزل المحله وقع على الارض واللعيبه طلبت بركله جزاء. الفار اللي في الملعب تم احتساب تسلل. الكره جت في الهواء. في اهمال من الونش في رجل لاعب غزل المحله. الرجل في الرجل. دي في الدقيقه كام؟ دي الدقيقه 47. الدقيقه 47 في الدقيقه الثانيه في الشوط الثاني. طب هنشوفها كده، حاولوا تجيبوها لي يا جماعه فيديو عشان انا مع حضرتك. الكره في رجل الونش، رجل لاعب غزل المحله، اهمال من الونش. في تلامس حصل بالرجل بين الونش ولاعب غزل المحله. المعيار عندي يا كابتن كريم مين الخطا اللي حصل الاول؟ الخطا اللي حصل الاول الاهمال اللي حصل والالتحام اللي حصل قبل التسلل. يعني لو فرض ان اللاعب اللي حصل الاعاقه ليه ده في موقف تسلل لا يعاقب على التسلل قبل الكره ما توصل له. وبالتالي في ركله جزاء لم تحتسب لغزل المحله، كان لازم حكم الفار يستدعي الصباحي ويوريه اللعبه، وكان ساعتها الصباحي هيحتسب ركله جزاء لغزل المحله. يعني انت بتقول ان الاوفسايد او التسلل ما كانش لسه حصل والخبطه دي قبل الاوفسايد. بالظبط، دي حصلت. والراجل ده على فكره انا يعني حتى لو الراجل ده هو اللي في موقف تسلل، انا مش متاكد من ان الراجل ده في موقف تسلل او غيره في موقف تسلل. انا بتكلم ان الخطا اللي حصل الاول ده اندر ستاندنج فوتبول. الخطا اللي حصل الاول حصل قبل التسلل. وبالتالي كان الاهمال اللي حصل من الونش يستحق غزل المحله عليه ركله جزاء. وطبعا استمر اللعب بالتسلل، وقعد فتره كبيره الصباح يكلم الحكم الفار عشان يقنعه ان في تسلل، وبالتالي هو في تسلل حتى لو في تسلل. لكن الخطا اللي حصل ده حصل والكره في الهواء قبل التسلل ما يحصل. تمام. نشوف الكره دي يا جماعه كده مع بعض. مش موجوده معانا. طيب هنحاول نجيبها برضو بعد شويه، وبرضو
نشوفها برضو مع كابتن اشرف قاسم. لكن غير كده يا كابتن كريم، الماتش مفيش فيه حاجه نتكلم فيها تحكيميا، هو اللقطتين دول في المباراه كلها. شفت ضربه الجزاء بتاعه الاسماعيلي؟ ضربه الجزاء الاسماعيلي اللي راح فيها طارق مجدي للفار. هو ما شافهاش في الملعب، والاعاقه موجوده تحت الرجل في الرجل. صح. وبحيي حكم الفار ان هو استدعى طارق مجدي واحتسب ركله جزاء صحيحه. انا على فكره الماتش كنت بتابعه، وفي نفس الوقت شاشتين اللي بتفرج على دي وبتفرج على دي، فكان اداء طارق مجدي وطاقم التحكيم في الاسماعيلي كانوا كويسين جدا. كان اداء كويس جدا. بصراحه. ركله جزاء صحيحه تم احتسابها للاسماعيلي، وقبلها كان برضه كوتشر ركله جزاء صحيحه. تمام. بشكرك كابتن جهاد، ويعني نتمنى دايما لحكامنا التوفيق في كل اللقاءات في بطوله الدوري وكل البطولات المحليه ان شاء الله. ان شاء الله يا كابتن. اشكرك كابتن جهاد جريش.